الو. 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 فيني احكي مع عز الدين اذا بتريد؟ مين عم يحكي؟ مخابرات الجيش. مين؟ مخابرات الجيش. سمعت عندك سلاح بالبيت وبدك تقوص علم. عندي سلاح برجع اقوص علم؟ ايه. عن جد؟ مسجلينك مخابرة امبارح، طلعت عنا سمعونا اياها بالمخابرات الجيش. انت على راسي، انا اخوي الكبير حبيبي. اخوي الكبير؟ وين؟ أيوة. عز الدين؟ طيب تاني عز الدين عمل معروف. عز الدين حبيبي بنوم. وين هو؟ بس انه شو في عندنا سلاح على البيت، بالبيت وكذا. هو اللي حكي تليفون، حكي تليفون امبارح ومسجل عنا، عم يقول انه هو بده يقوص علم. سمعنا المخابرات امبارح وجايين اليوم نحكي معه. طيب ماشي، بدي اسالك سؤال. ايه. هلا في رقم هو عم يتغلط عنا على البيت. ايه. في رقم عم يتغلط على البيت من بالليل. ايه. طيب هذا الرقم فينا نعرف مين هو؟ اكيد. اكيد. لك اعطيني الرقم. ما بعرف شو هو الرقم، الرقم هذا عم تحكي انت عليه، بس انه عم تقول لي انتم مسجلوا على المخابرة وكذا، اخي هو اللي مدوس على زوال حكى الحكي معناتها عم يستحمل البيت. طيب لما بتاخذ هالرقم على السنترال بتعرف لمين هالرقم؟ هلا خيي. ايوه. اذا نزل على المركز لعنا بنحكي، بس اذا جاب الرقم. نزل على المركز لعنا بنعرف مين الرقم. على راسي، عند مين؟ عند معلم ابو علي. امتى بيكون عز الدين بالبيت والله؟ عز الدين على بكره بكون هون ان شاء الله. طيب على بكره بنحكي لك ان شاء الله. ماشي معلم ماشي. يلا. واذا بدك انا اسمي بدك. بأمرك. على راسي. يلا. هذا كل يوم.